ما شاء الله تسمع صوت المطر على الخيمة. ما شاء الله استهلت ما شاء الله. يا رب لك الحمد. ما شاء ابو ملاك عجلوا علينا ضوية عجلوا علينا ترى انا بردنا دخل اي والله بردنا يا جماعة. ما شاء الله ما شاء الله. لا اله الا الله. اللهم صيب النافع اللهم صيب النافع. استهلت ما شاء الله تبارك الله. هذا الوقت الانسان يرجي الله عز وجل ويدعو الله عز وجل بما يريد. ابو خل يا ابو سعد بيبي ما بتروح تبغى تدفع. ما شاء الله ما شاء الله. محسن هلا والله. اثناء نزول المطر نعم فيه دعاء يقال اللهم صيب النافع. نعم اللهم صيب اثناء النزول بعد المطر يقول مطرنا بفضل الله ورحمته. نعم مطرنا الله لا يحرمنا فضله. الله يبيض وجهك ابو ملاك ويسعدك يا ربي. يالله ما شاء الله ما شاء الله. حتى شف الناقه هي ناقه ولا بعير ذي يا ابو؟ استانست ناقه حتى الناقه شفتوا ونست بالمطر. ما شاء الله تبارك الله. شوفوا عبد العزيز يراكض برا الله يسعده ويرفع قدره. عبد العزيز من الناس اللي نشيطين معنا اليوم ما شاء الله ورتب امورنا وزينها الله يسعده ويرفع قدره ويبيض وجهه. اسال الله ان يسعدكم جميعا. استمتعوا بهالمناظر الجميله. استمتعوا بهالمطر وجماله وصوته. يا الله يا ربي يا الله انك لا تحرمنا فضلك. يا الله انا نسالك من فضلك يا ربي. يا الله يا الله نسالك من فضلك يا ربي. يا الله ابو ملاك الان بيشب لنا الضوء وعلى ما قال بنستمتع معه. ابو سعد لبى قلوبكم. ابو سعد اثنين هنا وهنا. يا سلام. ابو سعد ابخيس ابو عبد المحسن سم اقول كلهم عاجلين. لا يا زينكم الله لا يخلينا منكم ولا يحرمنا منكم. ابو في عندك قصيده تبي تسال عنها؟ نعم نبي ناخذ من ابو نايف قصيده الان ثم عطناها مباشره. زين ابو نايف. قبل ابو نايف يا ابو الجمل عندما نقول جمل الجمل يطلق على قصدي عندما نقول بعير يطلق على الجمل وعلى الناقه. يطلق على البعير وعلى الناقه. نعم يعني ما فيها مشكله. ما شاء الله ما شاء الله. لكن هذا البعير هذا ما شاء الله تبارك الله والله يستر. امطرت ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. استهلت ما شاء الله. تشوفونه لو ودي الكاميرا يورجونه. ما نسمعك ما نسمعك يا أبو عمر ترى ما نسمعك والله والله ما نسمعك مع المطر. ما أدري شو تقول. الحمد لله اللهم اجعله صيبا. ما نسمعك. ما شاء الله ما شاء الله. الله يجعل عطا برضا. الله يجعل عطا برضا يا ربي. يا الله الله قولوا امين. ان الله يطرح البركه. الله يطرح البركه. يا الله تسعدنا في الدنيا وفي الاخره. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم ولك الشكر يا ربي لك الحمد ولك الشكر. ابو ابو سعد طيبك والله. عطنا مشاعرك وهالمطر ينزل ما شاء الله. مشاعري انا اي والله مشاعرك. والله ما اقدر اصف. انا ما استطيع اصف. ما شاء الله ما شاء الله. يعني المطر فوق المشهد ما شاء الله. الله وصفها يقول ذلك فإذا هم مستبشرون وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله إلى مبلسين. قال فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها.